السلام عليكم. السبب الرئيسي لتواجد مكتب الاف بي اي داخل الجزائر، بالمناسبة هما ثلاثة ديال الأسباب. سبب متعلق بالأمن الأمريكي، وسبب متعلق بالأمن الداخلي الجزائري، وسبب كنعتبره هو الرئيسي متعلق بالاقتصاد الجزائري ورغبة الجزائر في استقطاب مستثمرين والحصول على استثمارات أجنبية، أو ما يعرف بالاستثمارات الأجنبية المباشرة داخل الجزائر بعد أن شح البترول والغاز ونقص وتضاءل الاحتياطي النقدي الجزائري. باش بغيتو نبداو غنعطيك ان شاء الله معلومات كامله شامله، وغندرسوا هاد الملف هذا من جميع الزوايا ديالو باش نعرفوا بان الجزائر ما بقات عندها سياده، ما كتحافظ على الدماء نتاع الشهداء، ما كيهمها شعبها، وان عندها مشاكل اقتصاديه كبيره. غنبدا سريعا بالمشكل الامني المتعلق بامريكا، ثم ندوز للسبب الرئيسي في اعتقادي، لانني متابع منذ فتره طويله وربطت لكم جميع الخيوط المتعلقة بتواجد مكتب الاف بي اي داخل الجزائر، ثم نمر الى الامن الداخلي الجزائري، ثم بعد سأعلق على الموضوع برمته بشكل عام. بالنسبة للأمن القومي الأمريكي وعلاقته بتواجد مكتب الاف بي اي داخل الجزائر، منذ تقريبا في فترة كأس العالم قلت لكم بأن تم القبض على هاكر أو قرصان سيبراني جزائري سميته عبد الله بالمليلي، عمره 26 عام، هو اصلا من وهران، ولكن تم القبض عليه في اسبانيا بموجب مذكره كان قد اصدرها الاف بي اي بحقه للملاحقه الدوليه. هو كان قد اخترق العديد من المؤسسات الأمريكية كبنك جي بي مورغان الشهير، وكذلك بانك اوف أمريكا، والعديد من المؤسسات. كان يرسل ما يعرف بالبرامج الخبيثة لتلك المؤسسات من أجل سرقة البيانات، وكان معروف بسباكس، وعنده منصات في الإنترنت المظلمة ماركت أوداي، وكذلك سباكسي دوت اس، يبيع فيها بيانات العملاء الأمريكيين، ويقوم بالعديد من الأنشطة الإجرامية السيبرانية. كذلك كان ايضا الاف بي اي قد رصد هاكر اخر جزائري، هو قاطن في وهران الجزائريه، قام مؤخرا بقرصنه ما يعرف بمؤسسه الخرائط والسجل العقاري في رومانيا، وقام بشل السوق العقاريه بالكامل. سميته زكريا محجوب، هو محجوب ولكن مع جزائري، سميته محجوب، زكريا محجوب قرصان، قام باختراق تلك المؤسسة وسرق بيانات العملاء في رومانيا، لدرجة أنهم قاموا بإغلاق النظام بالكامل حتى يتأكدوا من خلائه نهائيا من أي أخطار سيبرانية. أيضا تم إصدار مذكرة ملاحقة في حقه، والجزائر بالفعل تعهدت بتسليمه للقضاء الدولي أو للجهات التي تطالب به، لأنه أيضا قام بالعديد من عمليات القرصنة في كل من أمريكا وحتى مؤسسات في روسيا. وقبل ذلك كان ما يعرف ب بن دلاج ايضا تم القبض عليه وتسليمه للاف بي اي، ولكن قضى فترة سجنه وعاد إلى الجزائر. ممكن الاف بي اي قامت بإنشاء سبافيس، مكتب تابع لها في الجزائر لمراقبة هذه الجرائم السيبرانية، وكذلك الأنشطة الإجرامية الأخرى، ما يعرف بالجريمة المنظمة والأنشطة الإجرامية العابرة للحدود. هذا بالنسبة للأمن القومي الأمريكي. بالنسبة للسبب الرئيسي اللي كنعتقد أنا
في وجهة نظر ديالي المتواضعة. هو عنده علاقة بالاقتصاد الجزائري، وكذلك شح الاستثمارات داخل الجزائر. الجزائر اطلقت 6 ديال الرخص من اجل التنقيب عن الغاز والبترول، اوفشور واونشور، يعني بريه وبحريه، نظرا لانخفاض يعني الاحتياطي الطاقي، احتياطي الغاز والبترول داخل الجزائر، وبالتبعيه انخفاض احتياطي النقدي من العمله صعبه. والجزائر دوله ريعيه لم تحصل على الاستثمارات التي كانت تصبو اليها الجزائر. فماذا فعلت الجزائر؟ في 19 يونيو الجزائر يعني تحركت بشكل مكثف لكي يتم يعني سحب اسم الجزائر من القائمة الرمادية التابعة لما يعرف بالفاتف. الفاتف هي مجموعة العمل المالي، ونهضرت عليها في فيديو يعني بالتفصيل اعتقد منذ شهرين، في نفس اليوم 19 يونيو، عندما قاموا برفع الجزائر من تلك القائمة الرمادية التابعة لمجموعة العمل المالي. بالمناسبة مجموعة العمل المالي تم إنشاؤها سنة 1988، وهي تابعة للجي 7، يعني مجموعة الدول السبع المصنعة. هي من أنشأت يعني تلك المنظمة اللي هي فات من أجل مراقبة يعني النظام المالي، وكذلك تقوم يعني بمراقبة الدول اللي ترى إن كانت تستجيب لتلك اللوائح، وأنها يعني تقوم بمراقبة الأنشطة المالية، خصوصا فيما يتعلق بتمويل الإرهاب، وكذلك غسيل الأموال وما إلى ذلك، جميع يعني الجرائم المالية. فالجزائر حطوها في 25 أكتوبر لم تخني الذاكرة 2024 في المنطقة الرمادية التابعة للفات. المنطقة الرمادية يعني دول خاضعة لمراقبة شديدة. لماذا؟ لأن هناك ثغرات استراتيجية في النظام المالي، يعني وقصور في مكافحة العمليات المالية المشبوهة، وكذلك غسيل الأموال وتمويل الإرهاب في الجزائر. في 2024 هادشي هاد وضع الجزائر في القائمة الرمادية بطبيعة الحال كيعقد لها يعني الأمور ديالها بخصوص جلب استثمارات أجنبية. لأن الشركات الأجنبية ليست غبية أن تستثمر في بلد فيه نظام مالي فيه ثغرات استراتيجية ويمول الإرهاب، وكذلك نظام غير سليم غير مستدام. فضغطت الجزائر لإخراجها من تلك القائمة الرمادية. وكاينة بالمناسبة القائمة السوداء، هذه فيها دول يعني دول يشار لها بالبنان كإيران. هذه دول يعني القائمة السوداء هي دول شديدة الخطورة، يعني تدعو تلك المنظمة إلى مقاطعة الاستثمار في تلك البلدان، وكذلك في بعض الأحيان تفرض عليها عقوبات مالية وتمنعها أيضا من الاندماج في النظام المالي العالمي، يعني لحماية النظام المالي العالمي. فالجزائر يعني عندما تم يعني رفع اسم الجزائر من من القائمة الرمادية التابعة لفات، تخيل معي بعدها بشهر يتم الإعلان عن إنشاء مكتب الاف بي اي في الجزائر. هل كان ذلك ضمن الشروط التي فرضتها الفات مجموعة العمل المالي على الجزائر لكي ترفع اسمها من القائمة الرمادية؟ لماذا؟ ستسألوني لماذا؟ لأن الاف بي اي أصلا من المهمات ديالو هو مراقبة يعني المعاملات المالية المشبوهة، وكذلك غسيل الأموال وتمويل الإرهاب والأموال المتعلقة بالجريمة المنظمة والجريمة العابرة للحدود. هذا من بين أهم أولويات مكتب الاف بي اي في أمريكا. ممكن يعني من بين الشروط التي فرضتها فات على الجزائر أن يكون هناك مكتب للاف بي اي داخل الجزائر لكي يراقب يعني النظام المالي ويتأكد من خلوه يعني من أي ثغرات استراتيجية قد يعني تتسبب في جرائم مالية، غسيل أموال أو تمويل الإرهاب. لأن بالمناسبة حتى بعد أن تم رفع اسم الجزائر من القائمة الرمادية التابعة للفات لم تحصل الجزائر على تلك الاستثمارات. لماذا؟ لأن المستثمرين الأجانب والشركات الكبرى كيبقاو عندهم مخاوف من أن يكون هناك تداعيات سلبية حتى في المستقبل، أن يكون النظام المالي لم يتعافى بشكل كامل
يعني بعد فترة وجيزة من رفع اسم البلد من القائمة الرمادية، يعني متأكدين بأنه لا يمكن إصلاح نظام مالي بين ليلة وضحاها، فيكون هناك تخوف. ولذلك ممكن الجزائر هي من لجأت لجلب الاف بي اي إلى الجزائر، يكون يعني كما قلت فرضته فاتف، او الجزائر هي من لجأت للاف بي اي، قالت لهم تعالوا الى الجزائر لكي تراقبوا النظام المالي عن قرب. وبطبيعه الحال الشركات الاجنبيه والمستثمرين الاجانب عندما سيرون بان هناك مكتب للاف بي اي يراقب النظام المالي ويراقب الانشطه الماليه المشبوهه، سيتاكد يعني بنسبه كبيره بان ذلك البلد هو يتبع اللوائح التابعه للفاتف، وان يعني النظام المالي فيه هو سليم ومستدام وخالي من اي يعني شوائب قد تعيق استثماراتهم في ذلك البلد. لأن الجزائر لديها مشاكل اقتصادية يا جماعة كنت أقولها منذ فترة طويلة، ومتأكد ممكن البعض ما كيتيقش، يظن بأنني أتحدث عبثا. لا يا صديقي العزيز، أنا أراقب بشكل جيد أخبار بشكل يومي ما يتعلق بالمغرب أو الجزائر، الأخبار التي تأتي من الخارج، ولذلك أنا أعلم كل هذه المعلومات بالمناسبة، سواء بالنسبة للقراصنة الجزائريين أو حتى بالنسبة للفات. يعني من بين الأسباب، وأنا أعتقد بأن هذا هو السبب الرئيسي، لأن الجزائر تحتاج إلى المال وتحتاج إلى الاستثمارات من أجل تجديد احتياطها، سواء النقدي واحتياطها من الغاز والبترول. لأن قلت لكم أيضا أن البنك الدولي بعث ببعثة تقنية إلى الجزائر في يناير الماضي أو فبراير للوقوف على يعني على جميع أوجه الاقتصاد الجزائري، وقدموا تقرير ارتأوا فيه أو يعني نصحوا الجزائر بأن تنوع اقتصادها ولا تستمر في الاعتماد على الغاز والبترول، لأن الغاز شح بشكل كبير، وكذلك مع الوقت سينخفض احتياطي النقدي. قالوا بأن استفادت من إغلاق مضيق هرمز السنة الماضية، ارتفعت جي دي بي ديال الجزائر اللي هو الناتج المحلي الإجمالي. كذلك هذه السنة كيقولوا بأن الناتج المحلي الإجمالي غيرتفع بنسبة 4.5 حتى ل 5%، ولكن ابتداء من السنة القادمة سيعود التضخم وستعود يعني وسيعود العجز المالي للخزينة الجزائرية، وذلك بالتبعية سيؤدي إلى نقصان في الاحتياطي النقدي الجزائري. والجزائر كما قلت بلد ريعي يعتمد على بيع الغاز والبترول للحصول على العملة الصعبة. بالإضافة قلت لكم أيضا كان هناك تقرير من منصة دولية يعني متخصصة في مراقبة الطاقة ومشاريع الطاقة، قالوا أن الجزائر من الممكن في القريب يعني في المدى المتوسط أن تصبح دولة مستوردة للغاز والبترول نظرا لارتفاع الاستهلاك الداخلي، وكذلك شح يعني ابار الغاز وكذلك البترول ان لم تجدد احتياطاتها الداخليه، وتقوم ايضا بتحديث المحطات الموجوده بالفعل لرفع الانتاجيه والكفاءه. فالجزائر يعني قد تكون هذا، وانا بالنسبه لي هذا هو السبب الرئيسي، سبب اقتصادي محض. بالنسبه يعني للسبب الامني المتعلق بالامن الداخلي الجزائري، في 2024 تم تعيين علي بدوي او علي بدوي اللي هو المدير العام للامن الداخلي او للامن الوطني الجزائري، ومعروف يعني برغبته بانشاء شراكات مع الاجانب مع الغرب بصفه عامه في مجال يعني في المجال الشرطي والعمليات الميدانيه وما الى ذلك. فمباشره بعد ان استلم منصبه فتح قنوات اتصال مع خصوصا مع امريكا والدول الغربيه، وذهب الى نيويورك بالمناسبه وجلس مع الهيد ديال الاف بي اي او يعني رئيس الاف بي اي المكتب ديالو في نيويورك اللي هو اعتقد جيمس سميث، واتفق معه على يعني على تعزيز التعاون سواء امني واستخباراتي، وكذلك تبادل المعلومات، وكذلك تعزيز التعاون الشرطي، وكذلك ان تقدم او تساعد يعني الاف بي اي الامن الجزائري بطرق ميدانيه جديده للتعامل مع الجريمه وما الى ذلك. وطلب نفس الشيء بالمناسبه من الشرطه البريطانيه، وطلب نفس الشيء من الشرطه السلوفينيه، وحتى يعني من قيادات الشرطه في ايطاليا. هو لديه ذلك التوجه للتعاون مع الغرب من اجل يعني ضبط الامور الامنيه داخل الجزائر. وبالمناسبه يعني مكتب الاف بي اي ماشي اول مره غادي يكون في الجزائر، كان سابقا يعني قبل من 2010 كان متواجد داخل الجزائر، ولكن عندما تاكدوا في 2010 من خلو يعني الجزائر من يعني
من أي تهديدات أمنية، وكذلك أصبحت دولة عندها استدامة مالية. ارتفعت يعني مداخيل الجزائر من الغاز والبترول، مع الأسف صرفوها على البوليسار الإرهابية في حلمهم المستحيل بتقسيم أراضي الصحراء المغربية. خرج الاف بي اي وذهب إلى تونس بالمناسبة. هذا يعني في الفترة التي عقبت يعني الثورة في تونس، لأن تونس هي من طالبت بذلك، طالبت بالعديد من يعني الدول الأجنبية، خصوصا أمريكا وأوروبا، بأن يساعدوهم من أجل إعادة هيكلة المؤسسات العدل، مؤسسة العدل ومؤسسة الشرطة والأجهزة الأمنية بصفة عامة. فانتقل يعني مكتب الاف بي اي إلى تونس عندها، والآن يعود مكتب الاف بي اي إلى الجزائر. هذا بالنسبة للشق يعني الامني الجزائري، اللي قال لك سيدي لتسهيل الحصول على المعلومات اللي عند امريكا، بدل احنا نطلبوها من عند امريكا، يكون عندنا مكتب يعني تابع الاف بي اي في الجزائر، سهوله الحصول على تلك المعلومات بخصوص الجريمه المنظمه والجريمه العابره للحدود، وكذلك غسيل الاموال، و يعني يعني الامور المتعلقه ب يعني بالعملات النقديه، كل هذه يعني الجرائم السبرانيه. هذا هو يعني ما تعلل به الجزائر او السلطات الجزائريه هذا القرار، ولكنهم لم يحصلوا على يعني على مصادقة البرلمان. حيث أنا أعلم مثلا تركيا عندما أرادت نقل جيشها، حين تركيا دولة ديمقراطية إلى حد ما، لا نقول حد كبير ولكن إلى حد ما، قبل أن تقوم يعني بنشر جنودها في ليبيا بعد طلب من حكومة طرابلس، بعد أن شد عليها الخناق خليفة حفتر، طلبت مساعدة من تركيا وفق بموجب تلك اتفاقية التعاون العسكري التي وقعتها حكومة طرابلس مع تركيا. فأردوغان لجأ إلى البرلمان، فيها قافية، أردوغان لجأ إلى البرلمان وحصل على الفرمان، فرمان أيضا بالتركية. سبحان الله العظيم، إبداع الإبداع. الفرمان هو يعني الأمر، القرار باللغة التركية. فبعد أن صادق البرلمان قام يعني بإرسال القوات التركية إلى ليبيا، ولكن في الجزائر هم لم يحصلوا على موافقة البرلمان. وانا سأقول لك السبب، لأن السبب ممكن يكون عنده علاقة بالمغرب وعلاقة بدول أخرى تدعي الجزائر أو النظام الجزائري الكاذب المنافق بأنه يعتبرها دول عدوة ولا يسمح لها للدخول إلى الأراضي الجزائرية وزعزعة استقرار الجزائر. هذا المكتب هذا ديال الاف بي اي اشنو غادي يدير؟ غادي يقوم يعني بجمع المعلومات حتى ديال المواطنين الجزائريين، المعلومات الماليه ديالهم، البيانات ديالهم، البيانات، بطاقه التعريف، جوازات السفر، بيانات ديال الحسابات البنكيه، بيانات ديال الحسابات، يعني أجهزة المحمول مثلا أو التليفون. سيجمع جميع البيانات ديال المواطن الجزائري، وضمن ذلك المواطن الجزائري كاينين مسؤولين جزائريين، وزراء وضباط في الجيش وضباط في الشرطة. جميع المعلومات المتعلقة بالجزائريين غادي تكون عند مكتب الاف بي اي. ف هل يضمن النظام الجزائري الغبي بان هذاك مكتب الاف بي اي او الاف بي اي في امريكا ما تسلمش تلك المعلومات لوكالات امنيه اخرى داخل امريكا كالسي اي اي او العديد من الوكالات الامنيه؟ امريكا فيها العديد من الوكالات الامنيه. او لن تسلمها الى دول اطراف ثالثه. لن أقول لك ذلك البلد التي تقول بأن الجزائر هي الدولة الوحيدة التي تقف ضد ذلك البلد وتدافع عن حق الشعوب وما إلى ذلك. هل يضمن النظام الجزائري الذي يقول بأنه يعني يدافع عن سيادته ولن يسمح بالتدخل الأجنبي؟ أمريكا ما تسلمش تلك البيانات اف بي اي، ما تسلمهاش المديرية المغربية، المديرية المغربية لمراقبة التراب الوطني. هل يضمن النظام الجزائري ذلك؟ أو يضمن بأن أمريكا لن تسلم؟ بالمناسبة جميع بيانات الاف بي اي غتلقاها عند خوتنا في الله.
وانا ما بغيتش نقول الاسم فقط لان هناك يعني مشاكل بالنسبه للالغوريثم في يوتيوب، كتنطق ذلك الاسم فيحسبون بانك لا اعلم ماذا تقول عن ذلك البلد، ففي بعض الحالات يقومون يعني بحجب الفيديو نهائيا. حيت حنا ملي المغرب طبع تبون خرج مضبع قال لك حنا وقفنا التعامل مع المغرب واغلقنا الحدود واغلقنا المجال الجوي. لماذا قال لك خوفا من ان يتسرب اولئك الاشخاص عن طريق المغرب، لان المغرب اصبح بوابه لاولئك الاشخاص في الشرق الاوسط الذي تعتبرهم الجزائر اعداء، فهم سيمرون عبر الحدود المغربية ويدخلون إلى الجزائر من أجل زعزعة استقرار الجزائر. وأمريكا هي أكبر حليف لأولئك الأشخاص، وأولئك الأشخاص مطلعين على جميع البيانات والمعلومات في الاف بي اي وفي السي اي اي وفي جميع مؤسسات الدولة الأمريكية. فهل يضمن الجزائر بأن بيانات الشعب الجزائري لن تصل إلى أولئك الأشخاص؟ زوينة أولئك الأشخاص خوتنا في الله أبناء العمومة، ويعود النظام الجزائري المنافق الكاذب يدعي كذبا بأنه يقف ضد أولئك الأشخاص وأنه قطع العلاقات مع المغرب لأن المغرب طبع مع أولئك الأشخاص، وأنه يخاف أن يدخل أولئك الأشخاص بجوازات مغربية إلى الجزائر ليزعزعوا استقلال الجزائر. فماذا يفعل النظام الجزائري؟ يأتي بالاف بي اي، وستجد ان عملاء في الاف بي اي الذين كل عملاء ديال الاف بي اي اللي يكونوا في ذلك المكتب في الجزائر تلقاهم كلهم من اولئك الاشخاص من دوله ثالثه، هم ليسوا امريكيين وليسوا مغاربه بل من دوله توجد في الشرق الاوسط. هل يضمن النظام الجزائري عدم حدوث ذلك؟ لكي تعلموا بانه نظام كاذب، نظام منافق، نظام يعني اعتاد على النفاق وعلى الكذب وعلى يعني المواربة، نظام غير واضح، فقط يستغل أي شيء ويقول أي أكذوبة فقط ليشوه المغرب ولي يعني يدعم سرديته المناهضة للمغرب بأن المغرب عدو وأن المغرب طبع مع الأعداء وأن المغرب. وبمناسبة بعيدا عن أولئك الأشخاص الأعداء، أمريكا أليست يعني أليس المغرب هو أول حليف لأمريكا في المنطقة؟ أول حليف كما قال بايدن لأمريكا من خارج حلف الناتو، وأمريكا تعترف بسيادة المغرب أقاليم جنوبية. فيقوم النظام الجزائري الذي يدعم البوليساريو الانفصالية التي تطالب بالانفصال المستحيل في الأقاليم ديالنا الجنوبية، يجيب مكتب الاف بي اي اللي هو جهاز امني بالمناسبه، وما جابش الشركه للترقيب عن الغاز والبترول. ورغم اني كنت اقوله منذ فتره حتى تلك الشركات الامريكيه التي تنقب عن الغاز والبترول ممكن يدخلوا عن طريقها او معها عملاء، يعني بصفه مهندسين او اداريين او ما شابه ذلك. عندما كان النظام الجزائري يدعي كذبا بانه قطع العلاقات مع المغرب لان المغرب طبع وان الجزائر ضد التطبيع وما الى ذلك، عندما كنت أقول بأن هناك شركات كتشاريوت بريطانية كإكسون موبيل مثلا، شركة أمريكية تنقب وتستكشف عن الغاز في الجزائر، قلت له ما الذي يضمن لك بأن أولئك العملاء الذين تخاف منهم أن يدخلوا عن طريق المغرب لن يدخلوا لك عن طريق تلك الشركة الأمريكية ويعيشوا في الجزائر يعني تحت غطاء بأنهم مهندسين في البترول وما إلى ذلك، وهم عملاء ويزعزعون استقرار الجزائر؟ أيها الكاذب المنافق! وهل سيسكت الشعب الجزائري الذي يقول لك المروك سيزعزع استقرار الجزائر؟ المروك دولة توسعية، حنا نطالبوا باستقلال الصحراء الغربية، المروك هم العدو ديالنا وحنا ضد المطبعين وضد التطبيع وما إلى ذلك. هل سيتحدث الشعب الجزائري المنافق أيضا؟ أيها المنافقون الحاقدون الأوغاد، مع احترامي لجميع الشعب الجزائري، الأوغاد والمنافقين ما عارفين راسهم. 70% حتى 65% من الشعب الجزائري كيكره المغرب، رغم ان المغرب ما دار لهم والو تاريخيا. ممكن ما يقراوش هما التاريخ، حيت ما كيشوفوا التاريخ اللي كيقولوا لهم حمير، مصطفى حمير اللي هو دومير، ومصطفى بونيف، محمد حمير ومصطفى بونيف. هنا ما كيشوفوا التاريخ ديالهم من عند دوك الاذناب اللي منتشرين على السوشيال ميديا. المغرب توسعي، حيت هو اصلا عنده قابليه لكراهيه المغرب، حيت مسكين عنده عقده، لا تاريخ لا جغرافيا لا.
يجد نفسه معلقا بين السماء والأرض. ليس لديه أي شيء لكي يتفاخر به، يعني يحاول فقط يريد. والمشكلة المضحك أنهم كيقولوا بأن حنا باغيين نكونوا جزائريين. واش هذا ماشي الحماق؟ حتى علاش غنبغي نكون انا جزائري؟ قول لي علاش، مع احترامي للجزائر والشعب الجزائري. نبغي نكون مثلا ياباني، نبغي نكون ياباني باش يكون عندي العقل ديال اليابانيين، نصايب روبو نقلع معاه في الدار. نبغي نكون صيني باش نتعلم يعني فنون القتال مثلا. عزيز عليا انا الكونغ فو ولا شي حاجه. نكون امريكي ونعيش في امريكا مثلا. اي يعني اي جنسيه عندها شي ميزه، لماذا يعني ساطلب بان اكون جزائريا واترك مغربيتي بتاريخي بعراقتي بامجادي بالحروب التي انتصرت فيها ببلدي كبلد يعني ك... كبلد يعني طبوغرافيا وجغرافيا وموقعا و يعني وشعبا. لماذا سأترك كل هذا لكي أكون جزائريا؟ عموما حاولت يعني نلخص لكم. هي معلومات كثيرة ولكن لا أريد الإطالة، لكي يعني لأنني ربطت ثلاث تقريبا أسباب ممكنة وثلاث خيوط مع بعضها البعض، وإن يعني تعمقت في أحد الخيوط ممكن يعني سيتوه المشاهد. وبالمناسبة أنا أعلم بأنني يعني كنوضر الناس، يعني متأكد بنسبة كبيرة بأن الناس تتوه عندما تشاهد الفيديوهات التي أقوم بها، لأنني مع الأسف أنا لا أحضر الفيديوهات، ولم أكتب في حياتي يعني معلومة على ورق، ولم يعني أحضر لفيديو في حياتي. أنا فقط كل ما يمر أمام عيني وكل ما أقرأه أحاول يعني وأنا أتحدث أحاول الربط، وفي بعض الأحيان يعني أتحدث عن موضوع وأمر إلى الآخر ثم أتذكر شيئا في الموضوع الأول وأعود له، وأحاول يعني بقدر المستطاع. عموما المهم من كامل، الجزائر خسرت سيادتها وتنازلت عن دماء الشهداء. وضحت بأرواح الجماجم وأتت بأمريكا التي تدعم سيادة المغرب على الأقاليم الجنوبية. مرغم أخاك لا بطل بالمناسبة، لكي ترسل بإشارات إيجابية لأولئك الشركات والمستثمرين الأجانب لكي يأتوا ويستثمروا في الجزائر، لأن الجزائر بالمناسبة تعطي الغاز مجانا وتشحذ يعني الاستثمارات، ولا أحد يولي أي اهتمام أو يعني يأخذ البادرة الاستثمار في الجزائر. لماذا؟ لأنه نظام غير مستقر. أهم الاستثمارات هي تعرف بصفة عامة باعتبارها يعني أموال ساخنة. الاستثمارات الأجنبية بمليارات الدولارات فهي أموال ساخنة، يعني تهرب من أو يقال أيضا بأن رأس المال جبان، وخصوصا رأس المال عندما يكون بمليارات الدولارات. فهم يعني أهم شيء عندهم هو الاستقرار. تخيل معي حتى يعني قبل الحوكمة، نظام حوكمة ونظام مالي، وقبل تلك الامتيازات التي تحصل على الشركات كمثلا أراضي، كمثلا نظام ضريبي تمييزي أو تفضيلي، هم يبحثون عن الاستقرار، يريدون بلدا مستقرا. النظام الجزائري هو يعني لا يعطي انطباع لكل أولئك المستثمرين بأنه بلد مستقر. هم يعلمون لأن تلك الشركات، لأن في العالم السياسة والاقتصاد خصوصا في أعلى المستويات هم مرتبطين ببعضهم البعض. وستجد أغلبية المستثمرين الكبار في العالم هم سياسيين، سواء في أمريكا أو في الصين أو في روسيا أو في بريطانيا مثلا، ستجد أنهم سياسيين أو على الأقل لديهم علاقات مع السياسيين ويجلسون بشكل يومي مع السياسيين. والسياسيين ستجد بأنهم مستثمرين أيضا أو رجال أعمال، فهم يعلمون، يجلسون مع بعضهم البعض ولديهم علاقات مع يعني مع رجال الاستخبارات ورجال الأمن. فهم يعني عندما يريد مثلا مستثمر كبير أن يأتي للاستثمار مثلا في المغرب،
فهو سيدرس الموضوع من كل جوانبه الأمنية، مسألة الاستقرار، النظام المالي، في حالة يعني فشل المشروع ما هي الخطة البديلة بلان بي، كيف سأستعيد أموالي، كيف سأعيد يعني إخراجها من البلد. هو يدرس كل هذا لأنه سيستثمر بمبالغ كبيرة. وبالمناسبة المستثمرين الدوليين الكبار العالميين هو يهتم بنفس القدر بالمليار دولار كما يهتم بالدولار الواحد. يعني استثمر عندك دولار واحد فهو سيدرس كيف سيستعيد ذلك الدولار، لأن ذلك هو السبب الرئيسي الذي جعل منه مليارديرا. أما إن كان يعني يصرف أمواله جزافا ويرميها ويبعثرها على الأرض فلن يصبح ملياردير، لأنه جمع الدولار بجنب أخيه الدولار، لذلك أصبح مليارديرا. وأنه اهتم يعني بكل دولار، ولم يهتم فقط، لم يبدأ بالاهتمام بالأموال عندما أصبح مليونير مثلا، أصبح لديه 100 مليون دولار، وعندما بدأ يهتم بالأموال لأنها أصبحت كثيرة وكثرت لديه الأموال، وبالتالي يجب يعني الاهتمام أكثر والحيطة والحذر، وأن يكون حريصا على تلك الأموال. لا، هو منذ البداية هو حريص على كل دولار يصرفه أو يستثمره، فكل دولار يجب أن يعود ومعه 2 أو 3 دولارات. هذا هو، هكذا يفكر المستثمر. بطبيعة الحال ليس هناك من مستثمر سيستثمر في ذلك البلد. ستجد يعني ستدخل تلك الشركات كيديروا كونسنشن كونتراكت ولا برودكشن شيرين كونتراكت، يعني عقد انتاج مشترك للتنقيب عن الغاز والبترول، او عقد احتكار. هو يعلم بان ذلك الحوض في الجزائر فيه الغاز والبترول، فيعطيهم الاموال 4 مليون دولار كما فعلت شركة ميداد السعودية مثلا في جنوب الجزائر. أعطتهم 4.5 مليار واحتكرت الحقل لمدة 30 سنة. أو كيدخلوا يعني بعقد شراكة، عارفين حوض فيه الغاز وفيه البترول، كيدخلوا في الغالب كيكونوا هما 49%، وسوناتراك اللي هي شركة حكومية تكون 51%، باش تبقى زعما عندها الأغلبية، تبقى هي يعني عندها القرار النهائي. ولكن ما غاديش يدخل هو يستثمر في قطاعات اخرى، وعارف بان النظام المالي فيه مشاكل، عارف بان كاين هناك بيروقراطيه في الجزائر. بالمناسبه احد المشاكل الكبيره بيروقراطيه هي يعني عدم كثره الاجراءات الاداريه من الاخر. يعني ما كتكونش هناك سهوله ومرونه يعني في استخلاص الاجراءات الماليه الإدارية لإنشاء مشروع مثلا. كيلقاو هناك يعني العديد من العراقيل والعوائق التي تعيق يعني إنشاء أو إطلاق ذلك المشروع يعني وفق البرنامج المحطوط له. يعني هناك العديد من المشاكل في الجزائر، ولهذا هو السبب الرئيسي. الخلاصه بلا ما نطول، والله ما كنت باغي نطول واختصرت بزاف، وفي الاخر لقيت راسي كنجمع. عموما الخلاصة هو أن السبب الرئيسي هو اقتصادي. جابت الاف بي اي لكي ترسل إشارات للمستثمرين الأجانب بأن النظام المالي في الجزائر أصبح تحت رقابة اف بي اي، يعني لا تخافوا، تعالوا واستثمروا عندنا. ثانيا أن الجزائر فقدت يعني أو تهدمت أو هدمت تلك الصورة التي رسمتها لنفسها، صورة زائفة بالمناسبة، بأنها دولة يعني تحافظ على السيادة وعلى وحدة التراب الوطني وعلى الاستقرار الجزائري، وترفض التدخل الأجنبي. وجابت الاف بي اي على قد حطاتها في الجزائر. حاجة ثالثة، تواجد الاف بي اي سيشكل يعني خطرا على المعلومات أو بيانات المواطنين الجزائريين انفسهم. يعني اي مواطن جزائري يعرف راسه من غدا جميع المعلومات ديالو هي عند الاف بي اي. وما دام عند الاف بي اي فهي عند المروك، خذها من عندي. والسلام عليكم.